السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الخبر الجديد اليوم، علي يوسف يغادر النادي الافريقي لفريق نونت الفرنسي. خروج علي يوسف حاجة متوقعة على الآخر، أما يا إدارة يا محسن ترابلسي يا مهدي ميلاد، شكون حضرته بربي في بلاصة علي يوسف؟ ولا تجديد توفيق الشريفي عامين هذاك المحضرينه يعني في بلاصة علي يوسف؟ هذا اللي تحبوا هذا باش تحبوا تكملوا ال retour، انا جوارات باش تكملوها ال retour. في بالكم راكم تلعبوا 4-1 5-1، في بالكم راهو ال retour صعيب برشا. سامحوني، عملنا انتداب، جبنا أسامة بوقرة. أسامة بوقرة اللي عندنا في ال poste هذيك قداش من joueur؟ 4، ايت مالك، خضراوي، بوقرة ومسماري. ليه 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 باش تبيعوا المسماري؟ هذا الإنجاز باش تعملوه، باش تبيعوا المسماري؟ يعني تبيع 21 سنة ومصح الواحد 30 سنة؟ يا ودي اش تعملوا؟ فاش قاعدين تعملوا؟ وين الانتدابات؟ فاش قاعدين تحضروا؟ شنو المحضرين للميركاتو؟ اطلعوا واجهوا الجمهور، احكيوا صارحونا. ياسر راهو هكا، راهو الجمهور عنده طاقة، راهو الإنسان بصفة عامة عنده طاقة. يا تكونوا رجال وتطلعوا وتواجهوا الجمهور وتحكيوا الحقيقة، يا بالرسمي راهو الواحد راهو باش يفضح الخور، باش يبدا يخرج في الخور وباش يتكلم كلمة الحق وباش نفضحكم واحد واحد، خاطركم انتوما ناس ما تحبش مصلحة النادي الافريقي. كونوا رجال واطلعوا واجهوا الجمهور واحكيوا الحقيقة. باهي، ومن غير ما ننساو بالطبيعة نوجهوا كلمة شكر رضا الدريدي وعلي يوسف اللي كانوا قد كلامهم وخرجوا من النادي الافريقي، ما خرجوا من النادي الافريقي لما خلاو فلوس. باهي، يعطيهم الصحة وبارك الله فيهم. بالنسبة لرضا الدريدي هذه مش أول مرة، حتى مع أبوكو عمل نفس الحكاية. نرجعوا سي مهدي بلاد، رئيس فرع كرة القدم، نائب رئيس والمسؤول عن الانتدابات في النادي الافريقي. باهي، سيادتك في بالك شنو عملت انت في l'aller ولا الانتدابات اللي عملتهم في l'aller شنو ولا؟ رجعت لنا السرارفي اللي جمهور الافريقي الكل باختلافاته الكل ضد رجوع السرارفي. انت رجعت السرارفي، تحديت جمهور، رجعت السرارفي، هذه واحدة. يخلص في 27 مليون معلم، تلعب mi-temps، تلعب mi-temps، تلعب mi-temps، علي كامل لعب فيه mi-temps. بن علي، جبت لنا بن علي من l'Étoile. بن علي حتى واحد ما يشكك في الامكانيات اللي عنده، لكن السيد يتضرب برشا، يعني عنده اصابه قاعده ديما تتعاود. السيد لعب معنا زوز ماتشوات راهو في l'aller. حسام رمضان ان شاء الله ربي يشفيه. الشريمي تأهل ظهرلي 4 تراح قبل ما يوفى l'aller. شكون آخر؟ شكون؟ سيدو خان جبتو على اساس pivot، في الاخر طلع يكور huit. به شوات ان شاء الله ربي معاه، احسن انتداب، ان شاء الله ربي يوفقه، ان شاء الله ربي يحميه. الى حد الان ما عندناش معاوض لشوات، ما عندناش معاوض لزعلوني. باش تقول لي الغريسي OK يمكن ينجم يعاون. علي يوسف خرج، ما عندكش معاوض. سيلي لا قدر الله تضرب بن عليه كالعادة، ما عندكش شكون يعاوض. تقول لي شتيني على خاطر ينجم يجي كل شيء الا باش يكور في ال club. يا صديقي المطلوب مطلوب سهل برشا، عمل لنا خويا انتدابات واضحة ومدروسة، جيب ناس تفهم في الكورة مختصة في الحكاية هذي. علاش تكسر في راسك وعلاش تبقى للسب وتطيح القدر وتطيح في قدرك بيدك؟ راهو السياسة اللي ماشي بها غلطة، راك انت قاعد تضر في الجمعية بالطريقة ذي، راك ماكش تنفع في الجمعية، راك قاعد تضر في الجمعية. ان شاء الله message ي يوصل هكا، ان شاء الله message ي يوصل.